السلام عليكم متتبعات ديالي، متتبعين ديالي، سلام الله عليكم الميمات الغاليات، الله يخطيكم عليا، الله يسهل عليكم يا ربي امين. شكرا بزاف les commentaires ديالكم، شكرا بزاف الوقفة اللي واقفين معايا، الله يخطيكم عليا والله يسهل على كل واحد. هاد الفيديو هذا المهم البنات، انا جيت من الوزان، جيت اليوم بحكم كانت العائلة وداكشي ما بغيتش نصور لكم فيديو فاش كنت جاية وداكشي، واحد المنظر مؤثر والله يسهل على كل واحد. الصراحة ملي فاش كتمشي عند الوالدين ما كتسخاش ترجع، وعاد جيت عيانه بزاف مسخسخه، لا انا ولا البنيته تعذبنا، والصراحة جينا مرتاحين، يعني السيد اللي كيجيبنا وداكشي مرتاحين، ولكن راكم عارفين البنات السفر، نتوما عارفين بلا ما نقول لكم السفر كيعيي. وعاد انا مشيت يومين وجيت، يعني ماشي مرتاحتش حتى من الطوخه ديال الكار، وتعذبت مع الجلبه ديال لوجين، مع مشيت ما جلستش، الزيتون طحنا جبناه هادي، يعني راكم عارفين. المهم البنات في هذا الفيديو هذا غادي نشرح لكم بشحال تقام عليا الزيتون و total شحال كيتقام عليك ليترو ديال الزيت. واخا الثمنه ديالو، واخا الثمنه ديالو اخوتي، يعني واخا نقول لكم شحال ما قلت، يعني تحية كبيرة الناس ديال البادية كاملين، حيتاش vraiment البنات راه الزيتون فيه ثمنه بزاف، حنا كنعرفوه غير نديروه في الطبسيل وناكلوه صافي، ما كنعرفوش منين جاي. انا جاية اليوم في الطريق تبارك الله والصلاة على النبي، الطريق تبارك الله، الزيتون اللي في الطريق تبارك الله ما شاء الله كيطيح بالزيتون، يعني هاد العام جا الزيتون بزاف، جات الخير ديال سيدي ربي الحمد لله والشكر لله، كنتمنى كل عام يكون احسن من العام اللي قبل منه. المهم اللي بغيت نقول لكم هو انا طحنت قنطار ونص واختي جوج ديال القناطر تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله، عطاتنا 62 يترو، يعني القنطار تقريبا عطا 20 وشي حاجة. الخير ديال سيدي ربي الصراحة فاش قلت الوالدين ديالي فرحوا لينا بزاف والحمد لله. شغل اللي قلبه مزيانه اخوتي قسما بالله عمر ربي ما يخيبو فين ما مشى. قبل ما نمشيو كانوا كيقولوا لنا الناس زعما ما كيعطيش، ما تجيوش دابا مازال الحال، بلاتي تنسيمانه اللي موراها تنسيمانه اللي موراها. غير الناس اخوتي، غير الناس نفس النهار اللي طحنا فيه حنايا الناس طحنوا الزيتون جاتهم 14 في القنطار، 14 يترو، كي عطاتو 19 18 17، كل واحد وشحال عطاتو. الله يسهل على الجميع. شغل البنات الزيتون على حسب كل منطقة، يعني ديالنا ماشي هو ديال اخر، واخر ماشي ديال اخر، وهي ماشي هيدا، كل واحد تبارك الله شحال كيعطيه. المهم حنا خلطنا شوية الزيتون من ديالنا وشوية خديناه من عند واحد السيد، خديناه من عند الوالدة مسكينه كانت غتبيع تبيع اللهم فينا حنايا وصافي، وشركناه مع بعضياتنا وطحناه وجاب الله التيسير. المهم جاتنا انا اختي جاتنا 3 القناطر ونص، قلت لكم الاخوان عطاتنا 62 يترو. المهم حسبنا مع بعضياتنا كل واحد دا الحق ديالو، الله يسهل عليها. حتى هي مسكينه تكرفصات وهزت معنا الثقل وسامحه في وليداتها، وهادو هما الخوت، هذا يكمل هذا. الخوت الاخوان ماشي غير الو في التليفون ولا لا، الخوت هما في السراء والضراء والقلب على القلب، وعندي عندك عندي انا ما عنديش انا، بحال البنات الخوا حد الدنيا. والله هادشي اللي غنقول لكم، واللي عندها خواتاتها تهلا فيهم، تهلا في الوالدين ديالها، تهلا في وليداتها، في الراجل ديالها الا كانت مزوجه. الا ما كنتيش مزوجه اختي من هذا الفيديو ديالي سيري الله يسهل عليك، كوني غير قلبك زوين وربي ما غيخيب لك حتى شي حاجة، فين ما مشيتي الحمد لله غادي ييسر لك الامور ديالك. المهم فاش طلعنا الحساب وهذا وجمعنا داكشي اللي كان عندنا، شفنا شحال جاتنا تقريبا المهم 49 درهم حتى ل 50 درهم ليترو. وشوفوا معايا الفرق اخوتي، في هكا في الزنقة كنخرجوا نشريوها كنلقاوها 90 درهم ليترو، يعني هما عاوتاني الله يسهل عليهم، هما كيديروه للبيع، يعني كيجيبوا كمية كبيرة كيطحنوها كيبيعوها باش يربحوا منها الفلوس. يعني عيتقام عليه بداك 45 درهم حتى 50 درهم اللتر، وهو كيدي فيه الربح ديالو. ولكن الاخوان عاوتاني ماشي حتى لديك الدرجة، الواحد كيقول لك شوية لربي وشوية لعبدو. 90 درهم الخوت راه بزاف، الدرويش مسكين غادي يشري يطرو 90 درهم شنو غيدوز ليه؟ شنو غيدوز ليه؟ واش غياكلو؟ غيطيب به؟ غيشمو؟ غادي يذوق به؟ ما عرفتش. المهم الله يسهل على كل واحد، وكنتمنى يا ربي يا ربي امين تنقص هذا الغلاء ديال الاسعار وتقد المعيشة، والدرويش مسكين يقدر يعيش. هذه هي هذه هي اهم حاجة، الدرويش يقدر يعيش في بلادو بلا حقره. ولا لا خطيكم عليا، ما تنساونيش اخوتي ملي تشوفوا الفيديو ديالي ديروا لي commentaire زويون و partage و explore. ولا لا خطيكم عليا، والله لا خطيكم عليا، بلا بكم ما غاديش نقدر ندير حتى شي حاجة. وان شاء الله يا ربي انا مازال هذه هي البداية، ومازال نقدر نعطيك اكثر واكثر الاخوان ديالي السوينات ديالي. المهم غادي نخليكم مع واحد الصراحة، واحد المتتبعه ديالي فاش كنت جاية قالت لي عافاك صوري لينا الطبيعة، صوري لينا الطريق فاش كوني جاية كيفاش دايرة، وتحت الطلب ديالها وكنقول لها شكرا لك بزاف حيتاش مسانداني. وكنهدي لكم كاملين هاد الفيديو فاش كنت جاية، وصراحة بغيتكم حتى نتوما تشوفوا الطبيعة حيت كنبغيكم بزاف، والحاجة اللي كنبغيها لنفسي كنبغيها لكم حتى نتوما. بقاو معايا. risqué وانا وياك ننساو حال الدنيا، وكيفاش بنبغيك زينك واحد ما منه ياما، نفسها بالعشرة معاك نبابا، هذا صار وزودي الموت اللي تديك ليا، وسيدي سيدي الموت اللي تديك ليا. البنات من بعد ما وريت شاركت معكم الطبيعة الخلابه يا اختي، لهلا يخطي عليا راجلي الله يسهل عليه، شافني مسكين جيت عيانه وبغى يفرحني هو ولدي، ومشاو مساكن جابوا لي الطورطه كتبوا لي فيها على سلامتك، هانتوما كبيدات كتب فيها لوجين كرم. لا يخطيكم عليا الله يسهل عليكم. صايب لي مسكين العصير ديال l'avocat اللي كيعجبني بالفواكه. وهنا الكبيدات ديالي، سمحوا لي اللي كتوحم تسمح ليا، وحقكم الكبيدات ديالي في الجنة الله يسهل عليكم ان شاء الله يا ربي. وهنا كيتسالى لينا ال mini vlog ديال هذا النهار اللي كان صراحة صعيب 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 بزاف بزاف، وكنقول لكم ان شاء الله يا ربي حتى الفيديو اخر. بسلام عليكم، ما تنساونيش البنات.